السلام عليكم. عاملين ايه؟ النهارده جايه اعمل لكم ريفيو عن غسالتي الفوق اوتوماتيك ال جي دي 13 كيلو اهي. 13 كيلو. الغساله دي بصراحه تحفه. انا كده بقالي ماشيه في شهرين 3 شهور مثلا بستخدمها. حلوه جدا جدا، تحفه بصراحه. كنت بستخدم، كانت عندي ايجيال زانوسي قبلها. كانت مع الزباني، بس كان ايجيال زانوسي اللي هي الاوتوماتيك الكامل. كانت معذباني جدا بصراحه، بس الحمد لله يعني ربنا ريحني منها وجبت دي. المهم نبدا بسم الله الرحمن الرحيم، واقول لكم بتشتغل ازاي وبتتعمل ازاي. هنقول هنا بسم الله الرحمن الرحيم. هي الاول، انا مبدئيا بس الاول هي عندها مخرج، اللي عنده مخرجين. آه، يعني عنده سخن وساقع، عنده وصلة من السخان بيشتغل عليها سخن وساقع بتغلي وكله. لكن اللي ما عندوش زيي انا، كان عندي اوتوماتيك بس، فالاوتوماتيك بتغلي من نفسها جوه. دي ما عندناش. فعندي مخرج واحد بس، يعني مثلا اهو، زي اللي هو المكان ده، اهو المكان ده. لما بيكون عندك سخن وساقع بيبقى المكان ده والمكان ده، لكن انا عندي ساقع بس. بس انا هفهمك برضو ازاي تخلي الحاجه نضيفه وزي الفل، الهدوم زي الفل. هنبدا اول حاجه هنا التشغيل بيبقى من هنا، ندوس على زرار التشغيل. انا بس عشان خاطر فاصله الكهرباء، ثواني بس هشغل الكهرباء. تمام كده شغلنا الكهرباء. هندوس هنا ده كلمه الباور اهي، باور. كده هي فتحت، والصوت ده اللي معناته ان هي ايه، فتحت. تمام. هنيجي بقى هنا، انت بقى هتعملي ايه؟ عندك دلوقتي البرامج، عندك غسيل. شايفين الغسيل ده؟ البرامج دي الغسيل دوت، ده غسيل عادي. يعني مثلا لما يكون الغسيل متوسخ قوي، متوسخ قوي، يبقى تعملي على البرنامج الاول اللي هو ايه. انا عايزه طب اقفل لكم البتاع، بس مش هيبان. لا، مش هتبان. المهم هنا عندنا الغسيل الاولاني دوت غسيل مبدئي زائد عادي. غسيل مبدئي زائد عادي ده اللي هو لو الحاجه متوسخه قوي بتغسلها حلوه قوي، تغسلها مره واتنين. غسيل سريع اللي بعدها على طول اللي هي دي 32 دقيقه بس. ديت لو كانت الحاجه مثلا نضيفه وعايزه تاخديها غسله كده سريعه. الغسيل الاضافي دوت برضو بتبقى غسله، يعني تحط فيها مثلا عايزه خلصتي مثلا وعايزه تحط لها كمان غسله كمان عشان تنضف اكتر. عندك هنا مثلا الاخير ده تنظيف الحوض دوت، بيتعملوه مره كل 6 شهور. ازازه خل هنا، وتتحط في الغساله وتشتغل عليها، بتقعد في حدود ساعتين مثلا تغسل، بتنضف الحوض. بس دي كل 6 شهور. هنيجي هنا النورمال ده العادي خالص، ده بياخد في حدود ساعه مثلا، او 58 دقيقه. بيشتغل برضو دوت لو الغسيل عادي بقى الوان الكلام ده كله. لكن انا مثلا الاولاني ده بستخدمه في الابيض عشان يعني يغسله كتير. عندنا هنا اللي بعدها دي للصوف، بتقعد 53 دقيقه. هنا ده لو في لحاف، عندك لحاف او بطانيه صغيره خالص مثلا، يعني 13 كيلو، ممكن اغسل عليها بطانيه 8 كيلو اقصى حاجه عشان ما تبقاش ضغط. وعندك هنا الصامت ده لو انت عايزه تشتغليها بالليل وما تبقاش لها حس. هي اصلا في الطبيعي ملهاش حس، يعني مش محتاجه ان انت تعملي كل الكلام ده. هنا عندك دوت العالي المتوسط والمنخفض. دول الميه انت ما تلعبيش فيها خالص، سيبيها زي ما هي بتتظبط مع البرنامج. واللي بعدها برضو الشطف بيتظبط مع البرنامج. اللي ممكن ممكن مثلا انت لو عايزه تشطفيها مره او اتنين او تلاته، عايزه مثلا تزودي عدد الشطف بحيث ما تبقاش مكلكعه فيها الرابسو، ممكن تزودي عدد الشطف من هنا. هنيجي عند كلمه ووش او غسيل ديت لما نحبه نرقد، عايزين نرقد الحاجه قبلها. زي مثلا لو احنا اهو، انا طفياها اهي، ولعتها، عايزه ارقد، باجي هنا اول حاجه قبل ما اظبط البرنامج ارقد، افضل اعمل كده لغايه ما تعمل لنا الكلمه دي تنور. اول ما بتنور بيبقى معناتها ان كده هترقد الغسيل. اخلص ابقى اخترت خلاص، اي سواء نرقد او سواء البرامج اللي هنا، وندوس ايه ستارت عشان يبدا تسحب ميتها. خلاص. الليفل ده الووتر ليفل اللي هي مستوى الميه، مالكيش دعوه بيه خالص، هو بيتظبط لوحده. هنا بقى درجه الحراره، انا عشان عندي بارد، هنا عندك هوت وكولد، انا عندي كولد بس على طول، بارد بس. لكن لما تكوني طبعا عايزه تعملي ابيض وتغلي يبقى عندك الهوت. وهنا درجة النظافة دي برضو مش بنظبطها، هي اللي بتظبط لوحدها. ده كلام الراجل يعني اللي جابها لي، اللي هو اللي شغلها لي. بس وهي بص من جوه اهي، بسم الله ما شاء الله، الله اكبر، جميلة جدا. هنا عندك الدرج ده بتفتحيه وبتحطي فيه هنا المسحوق. تمام.
براحتك المسحوق زي ما انت عايزه. هنيجي هنا هتلاقي مثلا ايه، شايفين الاخرام دي، الاخرام اللي هنا دي اللي بتحط فيها الدوني. تمام، هي بتوزعه، بتحطيه هنا وهي بتوزعه. عندك بقى هنا على جنب الغساله على طول في الحته دي، دي اللي بتحط فيها ايه بقى، اللي بتحط فيها اللهم صل على النبي، الكلوريكس، الالوان او الابيض. تمام. هنيجي بقى هنا جوه البتاعه دي بتتفك، بيبقى جواها هنا بتفتحيها، بيبقى جواها، انا مش عارفه افتحها لكم عشان ماسكه التليفون. انت بتفتحيها من جوه، ثواني افتحها. بتفتحيها من جوه، بصوا في كلمه هنا، في كلمه اوبن، هي طبعا مش باينه من على، هتلاقي كلمه اوبن هنا على جنب، هتفتحيها من الحته دي، هتلاقي جواها بيبقى متكوم هنا كل الحاجات دي، بتبقى مليانه ايه، مليانه وبره. يعني دي وبره انا لسه ما نضفتهاش، كل ده وبر. بتعمليها بفرشه، مش عايزه تطلع مثلا حته هنا هتلاقي الوبر متجمع، وهنا اللي هي الدواء مش عايزه يطلع، بفرشه سنان قديمه بتدعكي دي بتطلعي كل الوبر اللي فيها. لازم تنضفيها دي بعد كل غسله، او كل بعد كل كام غسله كده تكون جمعت حاجات. عندنا واحده هنا، وعندنا واحده الناحيه التانية اهي، من هنا بس، وبتركب تاني بس، تعمل تكه كده وتكون هي قفلت خلاص. دي تعتبر كل المعلومات عن تشغيلها، عن اي حاجه. هي جميله وبتنظف، من اللي بيقولك ما بتنظفش، لا هي ما شاء الله بتنظف. بس مثلا انا عايزه دلوقتي عندي غسيل ابيض متسخ جدا ومحتاجه ان انا انضفه، هعمل ايه؟ هحط الغسيل هنا من بالليل وهشغل، هدوس باور، وبعد باور ما ادوس على اي برنامج اجي عند الووش، وهنقي لغايه ما تفتح معانا اللمبه دي. كده معناتها ان هي هترقد، هتعمل، هي هتحط ميتها، وهتكوني حاطه لها طبعا المسحوق في الدرج بتاعه زي ما احنا ما فاهمين، هتكوني حاطه لها مسحوق وحاطه لها الكلوريكس في الحته اللي انت عارفاها. تمام. خلاص دوسنا على الوش، بعدين هندوس على ستارت، تبدا تسحب ميتها، هيترقد، هتملى الميه كلها. خلاص ملت كله، افصليها، دوسي هنا واقفليها خالص، ونامي وقومي. الصبح ابدأي شغليها دورتها عادي خالص، اي دورة انت تحبيها ابدأيها، حتى باللي هي بالغسيل المبدئي زي العادي دي عشان تنضفها اكتر. هتغسلها مرة واتنين، وهتقعد في حدود ساعة وعشر دقايق او حاجة بتغسلها. ده اطول برنامج عندنا. هتخليه هيطلع زي الفل، بدل ما ترقدي بره في كروانه وتحاولي تيجي تعصري وتحطي، لا عشان ما تبليش كمان الكارته هنا خالص، ما تجيبش ناحيتها ميه. خلاص تمام. مثلا عندنا دلوقتي المسحوق، مثلا انا بوفر ازاي في المسحوق، اقول لكم على طريقه حلوه في المسحوق برضو، هبقى اعملها في فيديو. بجيب اللي هي الباكيته اللي هي الفل، اللي 2 كيلو ونص، هتجيبيها وهتحطيها في جردل، وتحطي عليها، تجيبي الرابسو اللي هو اللهم ذكرني، الاوكسي اللي هو العادي، العبوه اللي هي الكيلو و200 جرام عامله 25 جنيه، والفل عامله 25 جنيه، الاتنين كيلو ونص. هتحطيهم على بعض هيملالك الجردل، والله العظيم بجد بامانه هيملالك الجردل. هيريحك جدا، وهتخلي ريحه الغسيل ده فل. هتحطيهم على بعض وتقلبي بمعلقه مثلا خشب او اي حاجه، مغرفه اي حاجه، تقلبيهم بيهم على بعض، هيطلع الغسيل بيبرق. واهم حاجه الكلوريكس والحاجات دي، تحطي بقى كلوريكس وداوني والحاجات دي تخلي ريحه الغسيل زي الفل. بس. وانا لما هجيب البضاعتين وهوريهم لكم عاملين قد ايه، وهوريكم الحبيبات شكلها عامله ازاي كمان. يعني مثلا ده انا مش عارفه اوريه لكم، طبعا عندي الاضاءه وحشه جدا. الرابسو ده اللي فاضل عندي، هي بالظبط شايفين الجردل ده، هي بتملاه. الجردل دوت 5 كيلو. اللي انت بتجيبيها دي وبتمليها، بتمليه لغايه الاخر، يعني دوت اهو بقى نصه، وعندي كده داخل له في شهر.